بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا في الدروس ديال ليفينمونسيال في سي شارب، وغادي نشوفوا واحد الكونترول جديد واللي كيلعب جوج ديال الأدوار، يعني على حد علمي يعني كيلعب جوج ديال الأدوار. هو موني، ممكن نعتبره موني، وممكن نعتبره واحد لو كونترول دافيشاج، يعني اللي ممكن نافيشي فيه شي حوايج الا بغيت نافيشي واحد لاربوريسونس، سيرتو اربوريسونس بليتو. لو كونترول سميتو تريفيو، وكيما سميتو كيما لو غول ديالو كيما سميتو تري، يعني كيكون لافيشاج ديالو على شكل يعني شجري، يعني عندي واحد الاصل وداك الاصل فيه فروع، ودوك الفروع ممكن يكون عندهم فروع ديالهم انسي دي سويت، يعني حاجه فوسط من حاجه. ابسط مثال باش نعرفوا شنو هو التريفيو وهو هاد الموني اللي كيكون عندنا هنايا في الويندوز. باغ اكزومبل الا فتحت بيسي غلقى عندي بزاف ديال الحوايج، دونك هذا راه تريفيو. الا فتحت ديسك لوكال سي غلقى في وسط منه شي حوايج، نفتح بروغرام انسي دي سويت، دونك حاجه كنفتحها كترميك في وسط من حاجه، دونك هذا هو التريفيو. او لا ممكن نعتبروا لا بواط اوتي، دونك حتى هذا تريفيو. لاحظوا باني كنلقى الاصل والا فتحته كنلقى في وسط منه الفروع، دونك حتى هذا نموذج ديال لي تريفيو. دونك غادي نانسيري واحد تريفيو بحال لي زوتر كونترول. دونك غادي نمشيو لا بواط اوتي، غنشيرشي على تريفيو وانسيري واحد لو تريفيو. فوالا، دونك انسيريناه. اول بروبريتي غادي نموديفيو هي لا بروبريتي اللي كلنا عارفينها، النيم. دونك غنسميها باغ اكزومبل تي ار تيست، تو سامبلومون لان غنديروا فيها بليزيور شوز يعني مختلفين، فهاد التريفيو ما غيعني لناش شي حاجه. دونك فقط غادي نبدلوا له غير النيم، لان لي زوت غنشوفوهم او فيغ ا ميزور. كاينين دي بروبريتي اللي نتوما ديجا عارفينهم، ما نحتاجوش ان نشرحوهم، بحال الباك كولور، بحال لو فونت، بحال الفور كولور. هادشي اللي ولا عندكم عادي، بحال الانيبلد بحال لا فيزيبيليتي فيزيبل. كاين مجموعه من لي بروبريتي غتلقاوهم هما نفسهم الحوايج اللي هما مختلفين، فغادي نحاولوا اننا نديروهم وحنا خدامين. دونك هاد التريفيو مع الاول فهو تريفيو خاوي ما فيه حتى حاجه، حتى الا لونسينا لابليكاسيون فغادي نلقاو بان داك التريفيو ما فيه والو، بحال اون زون دو تكست خاويه ما فيها حتى حاجه. دونك كيفاش ندير باش نعمرو؟ كاين جوج ديال الطرق، سواء نعمرو اليد ديال لاسيستون، يعني بقى غادي كان اجوتي كل نو، وكل نو اجوتي لها الفروع ديالها، وداك الفرع الا عنده فروع اجوتيهم له، يعني بيدي كلشي كنديرو بيدي. او لا الطريقه الثانيه هي انني نعمرو باستعمال الكود. دونك غادي نشوفوا الطرق بجوج ان شاء الله. فغادي نبداو بالطريقه الاولى، هي الا بغيت نعمر التريفيو باستعمال لاسيستون. دونك غادي نجي لهاد المثلث هذا، دونك غادي نكليكي فيه وندير موديفيي لي نو، غيديني لهاد لا فونيتر. دونك سواء ندير هكا سواء نمشي لي بروبريتي، فغنلقى واحد لا بروبريتي في التريفيو سميتها النودز. على نودز هادي الا كليكيت هنايا في هاد لي 3 بوين فغادي يديني لنفس الانترفاس اللي كنت فيها في الاول. لاحظوا باني كاينه واحد لو بوطون سميتها اجوتي اون راسين، دونك الا كليكيت عليها غيعطيني نود 0، الا عاود كليكيت عليها نود 1، نود 2 اي انسي دي سويت. انا غادي ما حدي كنكليكي ولي نود كيتكرياو. دونك كل نو كتعتبر اصل، وفي وسط من هاد النو ممكن نلقى فروع وحدين اخرين. باش غادي ندير لاجو ديالهم باجوتي ان اونفون، واجوتي ان اونفون خصنا نردو البال اللي باش خصني نكون عارف اين نو فين بغيت ناجوتي هذاك لونفون. نعطيكم مثال، غادي ناجوتي ان اونفون هنايا. دونك هادي غادي نسميها بار اكزومبل في لو تكست نعطيوها انيمال ولا انيمو، نديرو فيها بليزيور انيمو. الفرع الاولاني مثلا هو ليون. الا درت اجوتي ان اونفون فخصني يكون راد البال باني راه هادي اللي مسيليكسيوني، لان الا درت اجوتي ان اونفون فغادي اجوتي لي اونفون ديال ليون ماشي ديال انيمو. دونك خصني نمسحو ونعاود نسيليكسيوني انيمو، عاد ندير اجوتي ان اونفون على حساب فين كليكيت، على حساب لونفون فين كيتزاد. دونك خصني سيليكسيوني انيمو، عاد ندير اجوتي اونفون، عاد يعطيني هنايا واحد لونفون ديال انيمو.
دونك هاد l'animal الثاني غنسميو باغ اكزومبل تيغر. اجوتي ان اونفون واحد اخر باغ اكزومبل سميوه سانج. بيان سور انا كنبدل غير لو تكست، والا راه كاينين مجموعه من لي بروبريتي واللي نتوما ديجا عارفينهم ممكن يتبدلوا، الباك كولور، الفور كولور، النيم الا احتاجينا اننا نريكوبيريو النيم اللي نبغيو نعرفوا ليوتيليزاتور اش من اونفون اللي اختار. غتلقاو مجموعه من لي بروبريتي اللي نتوما عارفينهم، الا بغيتو تبيرسوناليزيوهم لو زوطخ حنا غادي نهضروا عليهم من بعد. دونك ليون، تيغر، سانج، هذا النو الاولاني. النو الثاني مثلا نديرو فيه لي لونغاج دو بروغراماسيون. على فوسط منو 3 زونفون. دونك سيليكسيونيت لونغاج دو بروغراماسيون، كليكيت 3 فوا في اجوتي ان اونفون، عطاني 3 زونفون. لونفون الاولاني غنسميه باغ اكزومبل جافا. لونفون الثاني غنسميه فيبينيت. لونفون الثالث نسميه سي شارب مثلا. اولا خليونا مثلا نديرو فيبينيت نردوه لونغاج مايكروسوفت. ولونغاج مايكروسوفت غيكونوا عنده دو زونفون. دونك غنمسح سي شارب، غيكونوا عنده دو زونفون اللي هما فيبينيت و سي شارب. دونك هادو دو لونغاج ديال مايكروسوفت، دونك غادي يكونوا فوسط من لونغاج مايكروسوفت. دونك فيبينيت سي شارب. هكا الا فتحت لونغاج دو بروغراماسيون فغادي نلقى فيها جافا ونلقى فيها لونغاج مايكروسوفت. نفتح لونغاج دو مايكروسوفت غيعطيني فيبينيت و سي شارب. نو الثالثه مثلا نديرو فيها كولور وفيها 3 زونفون. واحد لونفون نسميوه نوار، فير، روج مثلا، وندير اوكي. دونك ملي نسالي لاجو ديال لي نو و لاجو ديال لي زونفون نبيرسوناليزي كيما عجبني، فغنكليكي على اوكي. لاحظوا باني عندي انيمال. كنفتح لونغاج دو بروغراماسيون فيه جافا، فيه لونغاج مايكروسوفت، ممكن نفتح هذا انسي دو سويت. دونك نيكزيكوتيو. دونك هذا يلاه لافيشاج اللي عطانا في وسط من ديزاين ديال لابليكاسيون. لاحظوا باني انيمو ممكن سيليكسيوني ليون، تيغر، سانج. نفتح لونغاج دو بروغراماسيون جافا، فيبينيت، سي شارب انسي دو سويت. دونك لاحظتوا باني لا كرياسيون ديالو فهي بسيطه جدا، ما فيهاش شي حاجه. السوفي انك تكون داير لاناليز اللي بغيتي تعمر دايرها في دماغك، كتجي باش تعمرو سهله جدا. دونك هذه الطريقه الاولى، عمرنا التريفيو باستعمال لاسيستون، يعني خدمنا غير لا سوري وبدينا كنكتبو. فغادي نشوفوا الطريقه الثانيه نعمروا بها الكود، واللي غادي تبان لكم نورمالمون تبان لكم شويه صعب من هذه، وغنقولوا شنو بيننا وبين هاد التماره هذه كامله. خلينا نعمروها عاديه حسن لينا، هو غيكون عندكم الصح نعمرها هكا احسن. لكن بارفوا كتكون مضطر انك تعمرو بالكود، وهو الا كان هاد التريفيو كيلعب الدور ديال الموني. وانا شخصيا ديجا صاوبت ابليكاسيون اللي كان فيها التريفيو كيلعب الدور ديال الموني، وكان الموني كيتشونجا سولون ليوتيليزاتور اللي مكونيكتي. فالا تكونيكتا ان يوتيليزاتور كيعطيه واحد التريفيو في شي شكل، الا تكونيكتا واحد اخر كيعطيه تريفيو في شي شكل، على حسب لي دروا اللي معطيين له. بصراحه يعني كانت ديال لي فورماتور، وكانت ديال اللي فيها لي نوت ايتترا. دونك كل فورماتور تكونيكتا فكيعطيه الاقسام اللي هو كيقري كيختارهم. الا تكونيكتا ان ديريكتور كيعطيه عاوتاني لا ليست ديال لي فورماتور، كل فورماتور فتحو غيعطيه لا ليست ديال لي جروب انسي دي سويت. ممكن تكونيكتا ستاجير. خلاصه تلقاو لي موني كيختلفوا. فمنين كنجيب داكشي كنجيبو من باز دوني، يعني عندي اون باز دوني اللي كنشارجي منها لي دروا اللي معطيين لشاك يوتيليزاتور، وتما كنشارجي بها داك التريفيو. دونك تما كتكون مضطر انك تخدم الكود، ولهذا فخصنا نتعلموا اننا نعمروا التريفيو بالكود. دونك غنخليو هاد التريفيو، نديرو تريفيو واحد اخر، هذا اللي غادي نعمروه باستعمال الكود. نحاولوا نديرو فيه لي ميم زانفورماسيون ونشوفوا واش غنحصلوا على نفس الريزلتا الا استعملنا الكود، ولا بالكود وبلاسيستون واش غادي نحصلوا على نفس
النتيجه. دونك ملي بغي نعمر واحد التريفيو دونك غنمشيو ليفينمون لود يعني او شارجمون ديال لا فانيتر تما انا غادي نعمرو. دونك ما سميناش دونك نعطيوه شي اسم غنسميوه باغ اكزومبل تي ار في تيست كود. دونك هذا ديال الكود. دونك غنرجعو ليفينمون لود او لا حنا ديجا ما عمرنا ما درنا هاد الخدمه. يعني دائما ملي كنحتاجو شي حاجه اللي نشارجيوها او لونسمون ديال لا فونيتر فكنديروها في اللود، في حين ان ممكن اننا نكتبوه هنايا في هاد الكونستريكتور. يعني في بليك فورم 1 ممكن نكتبوا داكشي اللي بغينا هنايا. لاحظوا باني في هاد الكونستريكتور كنعيطوا لهاد انيسياليز كومبوننت. الا مشينا لهاد لا ميثود شنو غنلقاو فيها؟ غنلقاو فيها الديكلاراسيون ديال كاع لي كونترول اللي عندك في الفورم. يعني لاحظوا هنا باني غنلقى الديكلاراسيون ديال التريفيو، لاجو ديال لي نو، السميات ديالهم اللي الا كنت داير دي كولور كنلقاوهم هنايا، كلشي تيكون هنايا. فبالتالي هاد لا ميثود هادي فكتعيط لها اوتوماتيكمون. فملي نعيطوا لهاد لا ميثود هادي ويتشارجاو لي كونترول كاملين غنزيد انا ندير لو رومبليساج ديال هذاك التريفيو. دونك الكود نكتبو حتى هو تما وغيبقى يكون كتعيط له اوتوماتيكمون. سميناه تي ار في تيست كود بوين نودز سهله بوين نودز بوين اد ونعطيها نو السميه ديال النو اللي انا باغي. الا لاحظتوا ملي درت بوين اد عندي 7 ديال ديفينيسيون اللي ممكن اجوتي بهم واحد النود، لكن حنا محتاجين جوج فقط. غنديروا وحده دابا ولا بقى لنا الوقت غنديروا الثانيه سينو نخليوها الفيديو واحد اخر. دونك بوين اد وغادي نعطيها السميه اللي بغيتها تافيشا في هذيك النو. عندنا الاولاني قلنا هو انيمو وندير عاوتاني لاجو ديال النو الثانيه. عندنا 3 وعندنا لونغاج دو بروغراماسيون وعندنا لي كولور. دونك غنلونسي. لاحظوا التريفيو الثاني فيه 3 ديال لي نو مازال ما عندوش لي زونفون ديال شاك نو. باش ناجوتي لي زونفون فسهله، غادي ندير السميه ديالو تي ار في تيست بوين نود. هادونا هذيك باش كنوصلوا لي نو، لكن هذه نوتس ممكن نفتح المعقوفات ونعطيه الرقم ديال النو اللي انا باغي نخدم عليها. باغي نخدم على النو الاولانيه يعني 0. هذيك النو شنو ممكن يكون فيها؟ ممكن يكونوا فيها دي نو وحدين اخرين، ممكن يكون راسين واحد اخر بوين نوتس عاوتاني بوين اد. يعني في هاد تريفيو في النو الاولانيه باغي ناجوتي دي نو وحدين اخرين اللي سميتهم قلنا لي زانيمو عندنا ليون. وغادي نستمر بنفس الطريقه. بيان سير الا كنتو كتعمروا هذا الشيء بوكل فهنا في الباز دوني فغتكون عندكم بوكل اللي هنايا غادي تكون لانديس ديال النو. من بعد غادي تضطروا انكم تاجوتي في واحد لو نو في لي نو ديالها. دائما كتبقى غادي سولون الشيما اللي عندك في الباز دوني ممكن تلقى 3 بوكل امبريكي 4 على حساب شنو عندك. دونك تي ار في تيست كود بوين نودز 0 بوين نودز بوين اد ليون تيغر اي سانج. كنظن هادشي اللي درنا حتى في الاولاني. دونك غنلونسيو ولا لقينا القضيه هي هذيك غنستمروا ديك الساعه ناجوتيو الاخرين. فلاحظوا باني انيمو ولاو عندها دي زونفون اللي هما ليون تيغر سانج. دونك غنستمروا بحال هكا وناجوتيو لي لونغاج دو بروغراماسيون. هنا كاين اختلاف لي لونغاج دو بروغراماسيون لان عندها واحد لونفون اللي عنده دي زونفون. دونك تي ار في تيست كود بوين نوتس 1. دابا حنا في النوت الثاني يعني الرقم 1 بوين نوتس بوين اد. الاولاني هو جافا. دونك هذا النوت الاولاني لونفون الاولاني ديال النوت الثاني. لونفون الثاني سميتو لونغاج مايكروسوفت. ولونغاج مايكروسوفت فوسط منه دي لونغاج. دونك غادي ندير تي ار في تيست كود بوين نود 1 بوين اش من نو دابا بغيت نوصل لها. فانا في النو الاولانيه
غندخل لي زونفون ديالها. اش من اونفون؟ هو لونفون لونغاج مايكروسوفت اللي الرقم ديالو 1.nodes 1.nodes.add. هادشي علاش قلنا سميتو تري، يعني شجره، فكتمشي فرع في وسط من فرع حتى كنوصل لداكشي اللي انا باغي. دونك قلت له في النو الثانيه لونفون ديالها الثاني غادي ناجوتي لي دو نو اللي سميتهم vb.net وناجوتي له سي شارب. فوالا. دونك بقى لنا نو الثالث اللي هو الرقم ديالو جوج trv test code point nodes جوج point nodes point add. اجوتينا لي كولور نوار و rouge noir vert rouge. دونك هادشي اللي كاين واقيلا اللي درنا في التريفيو الاولاني، فغادي نقارنوا ما بيناتهم. غنفتحوا الاولاني الثاني فوالا والثالث. دونك لي زانيمو لاحظوا باينين ليون تيغر سانج. لونغاج دو بروغراماسيون جافا، فوسط منو لونغاج مايكروسوفت. غنفتحوا غنلقى في بي نت سي شارب. لي كولور نوار فيغ روج. نفس الريزولتا نفس الريزولتا، في حين ان واحد معمر بالكود وواحد معمر بلاسيستون. انا كنفضل انكم تبقاو تخدموا بالكود، لانه غادي تكون عارف شنو كدير وممكن تموديفي في كل لحظه. يعني ما تحتاجش انك ترجع للانترفاس وتكليفها فقط. الا بغيت نمسح واحد النو فغادي نمسح هذيك لا ليني ونكون مهني، ولا موديفيكاسيون غادي تكون سريعه. دونك كتبقى لنا جوج ديال الحوايج او لا بليتو ثلاثه ديال الحوايج اللي خصنا نعرفوهم. اول حاجه ما عرفتش تكونوا لاحظتوها ولا لا، ملي وريتكم مثال ديال التريفيو فلاحظوا باني كل نو فعندها اون ايماج. فحتى انا بغيت نانسيري دي زيماج في لي نو اللي عندي، فممكن انني نانسيري دي زيماج. هذه وحده. دونك غادي نشوفوا كيفاش ندير انسيري دي زيماج. محتاج انني ندير شي ايفينمون اللي ملي نكليكي نعرف النو اللي انا كليكيتها، لان كل نو كليكيت فكاين واحد لو تريتمون مختلف. فغادي نشوفوا ليفينمون اللي نحتاجو في التريفيو. ومحتاج نشوف واحد الطريقه واحده اخرى ديال التريفيو، هو اللي كتكون كل نو فيها اون كازا كوشي، يعني كلشي كيتكوشا ممكن كوشي بليزيور نو على فوا. دونك نخليوها الفيديو قادم ان شاء الله باش ما نطولوش بزاف الفيديو. دونك ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين. تهلاو في راسكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.